السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي حريفيه، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الاخوان دخلت واحد السلعه، اللهم بارك فيها، ثمن زوين الاخوان، وسلعه برانيه كلها original ديال برا. قبل ما نبداو في الشرح الاخوان، وقبل ما نبداو نوريكم يعني السلعه، رحنا درنا واحد ال groupe الاخوان في الواتساب، اللي بغى يدخل له مرحبا به. راه كنلوحوا فيه ديما عروض خياليه، كنلوحوا فيه اغلبية غير السلعة ديال ال promotion والسلعه ديال يعني ديال الهوته. اللي بغى يدخل له الاخوان يكليكي على داك ال lien، ها هو الفوق بالزرق، كليكيو عليه وغادي تدخلوا له الاخوان. المهم الاخوان، اليوم جبنا لكم هاد سميتو gonfleur 12 فولت الاخوان. هذا كيخدم ب 12 فولت الاخوان، راه مجهد بزاف ما شاء الله. هذا راه كتنفخ به التراكس، الروايد ديال التراكتور، الروايد ديال الطوموبيلات، الروايد ديال الكاميونات. ال plus كديرو في ال plus وال moins كديرو في ال moins، يعني كيخدم بال batterie 12 فولت. والثمن ديالو الاخوان راه فيه ثمن زوين، اللي بغاة مرحبا يتواصل معنا عبر الواتساب. وكاين بالنسبة لك، وكاين الاخوان هاد dégageur هذا ديال DeWalt، راه حنا دايرين فيه promotion الاخوان، الثمن ديالو غير 1250 درهم. وكاين داك المنشار ها هو فينا ديال l'essence، حتى هو original ديال برا، راه دايرين فيه promotion، الثمن ديالو غير 950 درهم. وكاين هذا المحول هذا ديال 12 فولت، هذا الاخوان كيحول الضوء 12 فولت ل 220 الاخوان. وكاين هذا الساجور هذا، ها هو فينا الساجور ديال 12 فولت، وفي نفس الوقت الاخوان هذا فيه ال démarrage، فيه start ديال ال démarrage، هذا الا بغيت démarrer به الطوموبيلات direct. وكاينه هاد ال tronçonneuse ديال الحديد، راه فيها ثمن زوين، دايرين فيها promotion، الثمن ديالها الاخوان هذه غير 1250 درهم، اللهم بارك، نقية و original ديال برا. وكاين الاخوان هذا المنشار هذا عنده الموتور دينامو، العلو ديالو فيه شي 50 سنتيم. المهم الاخوان هذا منشار ديال النجاره، راه فيه ثمن زوين الاخوان، الثمن ديالو هذا غير 950 درهم. وكاين الاخوان هذا المنشار هذا كيقطعوا به تا هو الحطب والشجر. هذا الاخوان راه ضوء ماشي l'essence و Black Decker ديال الانجليز. هذا الاخوان الثمن ديالو حنا دايرين فيه promotion، الثمن ديالو غير 550 درهم، Black Decker ديال الانجليز original الاخوان. المهم الاخوان حنا كاينين في مدينة جرسيف وكنصيفطوا لاي بلاصه. ما تنساوش الاخوان تشتركوا معنا في ديك سميتو ديك ال groupe ديال الواتساب باش يبقى يوصلكم ديما الجديد وديما الهوته، ديما الهوته. مرحبا بالجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.